ورواه بإسناده إلى سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال لي حدثنا في يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثنا في يدي جبريل عليه السلام وقال هكذا أنزلت بهن من عند رب العزة جل وعلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وتحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم إنك حميد مجيد قال ابن القيم رواه القاضي عياض